मैगजीन लगेगा और इसका हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रुपए। तो अभी कॉल मिलाएं और बंदगी के कारवां में शामिल हो जाएं। तो इंतजार कैसा, अपने टीवी की स्क्रीन पर नजर आने वाले किसी भी फोन नंबर पर अभी कॉल मिलाएं। फोन लाइन मसरूफ मिलने या कॉल वेटिंग की सूरत में अपना नाम और शहर का नाम लिखकर किसी भी दिए गए नंबर पर SMS कर दें। हमारा नुमाइंदा फौरन आपसे राब्ता करेगा। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम البيت العتيق مستقبلين الليلة الثانية من ليالي رمضان المبارك، شهر الإحسان وشهر الخيرات وشهر الجود والسخاء. هذا الشهر العظيم الذي يحتم علينا النظر إلى أحوالنا فيه، إلى أحوال أمتنا الإسلامية، كيف كانت وكيف أصبحت. شهر رمضان شهر خير يدعونا أن نتحول تدريجيا إلى أفضل حال، فهو مدرسة 30 يوما. هذه المدرسة التي تؤدب النفس الإنسانية وتعلمها الصبر. هذه المدرسة التي تفرض علينا أن نعيش واقعنا وواقع إخواننا المسلمين في كل مكان. أليس المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، كما يقول صلى الله عليه وسلم. فكم هو حري بنا أن نتأمل أحوال الأمة من حولنا، وأن نقف إلى جوارها، وأن ندعو لها بالصلاح في كل حين. حري بنا أيها الإخوة المؤمنون في هذا الشهر المبارك ونحن نشاهد ما يجري في أرض الشام أن نسأل الله لهم أن يمدهم بنصره وتأييده، وأن ينصرهم على الطغيان هناك. وحري بنا ونحن نتابع أحداث مصر أن ندعو لإخواننا هناك أن يؤلف الله بين قلوبهم ويجمعهم على كلمة الحق، إنه نعم المولى ونعم النصير. رمضان أيها الإخوة ليس شهر الصيام فحسب، ولكنه شهر التأمل والتدبر.
كان سيد الخلق صلى الله عليه وسلم يعيش في رمضان حياة أخرى، حياة معلقة. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين। दहलवी रेमेडीज का प्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का प्रेनो। हमारा पैगाम तमाम अहले खाना के नाम रमज़ान के मुक़द्दस महीने में रमज़ान अल मुबारक भाईचारा और बाहिमी मोहब्बत का दर्स देता है। स्वीट्स आपको माह रमज़ान अल मुबारक की आमद पर खुश आमदीद कहता है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदन كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا، وإلا فأين صفة المؤمنين التي يمثلها سيد الخلق في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم؟ أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، كم هو حري بنا أن نتدبر أحوال إخواننا من حولنا، وأن ندرك إدراكا أخرويا لا إدراكا دنيويا قول الله تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. أيها الإخوة المؤمنون، يرتفع الآن صوت الحق مناديا لصلاة العشاء من جوار الكعبة الغراء. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. أيها الإخوة المؤمنون، رفع الشيخ عصام علي خان أذان العشاء من رحاب بيت الله العتيق في هذه الليلة المباركة من ليالي شهر رمضان المبارك لعام 1434 للهجرة، والجميع هنا في هذه الرحاب المقدسة قاموا يؤدون ركعتي السنة، ومن ثم يؤدون صلاة العشاء وبعدها صلاة التراويح. نسأل الله تعالى لنا ولكم الإجابة والقبول. أيها الإخوة المؤمنون، رحاب البيت العتيق تكاد تفيض في أول أيام هذا الشهر بعباد الله الذين توافدوا إلى هذه الأرض المقدسة مهوى الأفئدة في محل الحرم الآمن الذي مكنه الله لهم. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء. ها هي القلوب قد أقبلت إلى هذا الحرم الآمن لتعيش ساعات بجوار الكعبة الغراء، حيث الصلاة هنا ب100,000 صلاة فيما سواه.
ولعل مما يلفت النظر في هذه الرحاب الطاهرة صور التآخي التي تجمع بين أبناء الإسلام، صور عظيمة تجهل عند رؤيتها أقطار القادمين إلى هذه الأرض، صور تتمنى أن لا تكون قاصرة على هذا البيت العتيق، صور التآخي والمودة. أيها الإخوة، الآن تقام الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا، أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون، أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ونعم أجر العاملين. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. हमारा पैगाम तमाम अहले खाना के नाम रमज़ान के मुक़द्दस महीने में रोज़े से रूहानी और जिस्मानी फ़वाइद हासिल होते हैं। स्वीट्स आपको माह रमज़ान अल मुबारक की आमद पर खुशामदीद कहता है। राणा स्टील इंडिया लिमिटेड, फैब्रिकेटर्स की पहली पसंद, ज्यादा मजबूत, ज्यादा लोड उठाए। राणा एंगल, चैनल्स और डी आयरन। राणा, बस नाम ही काफी है। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا
الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هكذا أيها الإخوة المؤمنون قضيت صلاة العشاء في رحاب بيت الله العتيق بمكة المكرمة. ولعلي أيها الإخوة أذكركم بدعوة المملكة العربية السعودية بالتخفيف في الإقبال على هذه الدار المقدسة، حيث يتم الآن توسعة صحن المطاف الذي يحيط بالكعبة الغراء، وقد تحول الصحن إلى ميدان عمل دؤوب لتوسعته راحة لقاصدي هذا البيت. فقد ظل صحن المطاف كما هو لسنوات طوال لم تنله مشاريع التوسعة التي طالت الحرمين الشريفين والمشاعر المقدسة، حتى جاء أمر خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز بتوسعته وليرفع طاقته الاستيعابية من زوار هذا الحرم الآمن، رغبة منه حفظه الله أن يؤدي الحجاج والعمار مناسكهم في يسر وسهولة، بعيدا عن حالات الاختناق